Bye bye اسطنبول، bye bye. هذا فندق السلطان. Thank you حبيبي، thank you، thank you. ذهب، بابا ذهب حبيبي، مشكور مشكور مشكور، يعطيك العافيه. كل شيء عادي ها؟ كل شيء عادي، شنو تبي؟ كل شيء عادي، طماطم، بطاطس. عبدو، ليش حذفت انا؟ عبدل، وين نفس هذه مالتك؟ عبدل، وين نفس مالتك هذه؟ أنا راد من تركيا، واليوم وين رايح؟ اليوم جاي البحرين. الصبح ان شاء الله راح اكون موجود بالبحرين، راح اكون بمعرض العطور عند عطورات الجسار. احتمال يعني اليوم انا اكيد 1,000,000% ان شاء الله بالبحرين، بس يا اليوم يا باكر راح المعرض، ما ادري اي يوم. ان شاء الله اقول لكم. بس قبل كل هذا انا المفروض يعني طالع من الحين رايح المطار، اروح البحرين. بس شنو، قبل كل هذا اخرت رحلتي. قلت حق الشباب اخر رحلتي، دوروا لي طيارة الظهر ولا الصبح. في شيء لازم اسويه قبل ما اسافر البحرين. بسم الله، توني واصل الكويت، تو الحين ما صار لي كم ساعة. شنو هو الشيء اللي بسويه قبل ما اسافر؟ انا كنسلت تذكرة عشان هالشيء. شنو الشيء؟ الحين راح تشوفونه. شنو الشيء اللي قبل ما اسافر لازم اشوفه؟ هلا بالحب. هلا، الحمد لله على السلامة. والله اشتقت لك، ورب الكعبه اشتقت لك. انت قايل لي بدك تاخذني معك على تركيا، دليتني اسبوع عم ونايم ولا عمي، ولا ايش هالحكي هذا؟ انا بحكي عن انت. كذاب هذا معود. انت شكو روح لعطيك على وجهك، ورب الكعبه بذبحك. يا الحلو، اشتقنا لك. والله. قاعد هونيك عم تضرب كست انا وانا قلبي عم يغلي. والله. غلي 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 غلي، وهالمحور رايح جاي جاي رايح. ايش هالحكي؟ ايش هالحكي؟ يا لوكو. السلام عليكم. ان شاء الله يا جماعه يوم الاحد راح يتم افتتاح قهوتي، شرفني حضوركم. ولا شو تقول خال؟ لا، كلامك عدل والله، واللي ما نزعل منه. ها؟ واللي ما نزعل عليه. ايه. عليه عليه عليه.